السلام عليكم. ان شاء الله غادي ندير السلو، غادي نديرو بالطريقة ديال مرات با، هي كتصوب السلو بداك الشرفيه. ايوا طلبت منها هاد العام مع جيت عندها الفاس، طلبت منها تصوبوا ليا باش نيت هاد العام ان شاء الله ناكلو السلو ديالها. بسم الله، نقولوا مرحبا بك عندي، ولا نقول لك انا مرحبا بيا عندك. مرحبا بك عندنا انتيا. ياه، بسم الله. دابا هنا درتي 2 كيلو، حيت انا عاونتها حتى وجدات هذا الشيء. درنا هنا 2 كيلو ديال الطحين ديال ال force، ممتاز، وحمرته كما القاعده، كما راه وريتكم شحال مرة، وريتكم كيفاش كنحمرو في الفران باش كيطيب مزيان ما كيضر ما والو. هنا 2 كيلو، هنايا كيلو د اللوز اللي حتى هو قشرناه وقليناه في الزيت، وداك الزيت احتفظنا بها هي اللي غادي تخلط بها. عندي هنايا الربعه ديال السكر glacé 250 غرام. عندي هنايا غادي ناخذ هنا 2 معالق ديال حبه حلاوة، غتاخذ هنايا 2 معالق كبار ديال النافع، وتاخذ هنا معلقه كبيرة ديال القرفه، وهنايا جنجلان، كيلو ديال الجنجلان اللي انا حمرته، حمرناه وطحنا غير شي شوية، ما جاش ما طحناش بزاف، غير شوية، غير تهرمش مهرمش، واحتفظت بهذا باش ديرو في التالي. هذا حتى هو محمر، خدينا منه زلافه باش غادي نديروه في التالي، هذا ما طحناه ما والو. وهذه مسكه الحرة، ها هي شوية المسكه الحرة، ها هي هنايا. هنايا واحد الربعه الزبدة، الزبدة ديال الماكلة ممتازة، راه خلطات معاها الزيت اللي هي قلات فيها اللوز. بسم الله. دابا هادشي كله مغربل ومقاد، غادي نطحنوا دابا غير اللوز ونرجع معاكم نخلطوه. ما وجدت طحنا اللوز، وجدنا كلشي دابا، ياك دابا غتخلطي. بسم الله. شنو غادي نعطيك دابا؟ هذا جنجلان. بسم الله. هذا الجنجلان اللي قلتي غير هرمشتي. شنو اخر نعطيك؟ نعطيك النافع. بسم الله. نعطيك شحال قلتي لي؟ 2 معالق. انت قلتي الجنجل ما كطحنيش بزاف تيولي منيل بزاف، كتخليه شوية كيتمضغ. معلقه، جوج، ثلاثه، صافي ولا نزيد؟ صافي. هذه حبه حلاوة، شحال؟ معلقه، جوج، صافي، هي غير جوج. والقرفه معلقه. بسم الله. صافي، غير معلقه، شي شويش ما عمرش بزاف. نزيدك مسكه الحرة، يلا خلطي مزيان. دابا غديري سكر glacé. بسم الله. يلا خلطيه مزيان باش نديرو اللوز. بسم الله. واخا ما غاديش تهزي هذيك، نخلي شوية صافي باش تزوقي. واخا صافي نخلطك. خلط. غنخلطك. خلطت هاد القصريه الصغيرة شوية، وقيلا نعطيك الاخرى اللي كبيرة. المهم تخلطي بعدا هكا، ملي تبغي ملي تكبي كلشي نردو لك القصريه الاخرى. ديري هكا خفيره باش نعطيك هذه الزبدة والزيت. بسم الله. منين الا بغيتي نزيدك الزيت والزبده عاوتاني. نخلطوا هذا الشيء كله مزيان ونشوفوا واش نقادوه مع الا مازال خصها تزيد الزبدة غادي نزيدوها الزبدة والزيت. ما تبقاش تجري هكا شوية. انا ديما تناكلو من عندها، كيعجبني ديما تنقول نجي تصوبوا ليا. والله الا كنعيا نصوب انا ما كيجيش بحال ديالك بالضبط، ديالك عنده واحد الطابع مميز. راه زدنا شوية الزيت، زدنا تقريبا واحد 2 كيسان العنبه ديال الزيت على داكشي اللي درنا قبيلة. دابا هي كدلكم مزيان باش كيدخلوا مزيان، كيطلق الزيت ديالو. ها هو كدلكم مزيان، وغادي نزيدو هذا دابا اللي مهرم، اللي ما مهرمش ما والو، صحيح باش يبان. خلي غير هادشي باش تزوقي صافي، عاد باش كيبقى هذاك مقرمل حتى اللي عاد تزيدو. انا بعدا هاد السلو ديال المرتبة. كلشي كيشكرو، داكشي علاش بغيت نشاركو معكم هاد العام. ياك نورا انت كيعجبك؟ قلت لك الا ما كان سلو ديال ماما ما كناكلوش عند حتى واحد، ما تيعجبنيش هذا والله الا كيجي زويون. تبارك الله عليها. ايوا راه كتصوب من زمان تبارك الله، كتصوب السطوله. دابا حنا غير ورينا غير هذا القدر هذا، ما نتوما تبارك الله واحد غتصوبوا السطوله كي قلت لك في الاول، عاد غتصوبوا ديال رمضان ان شاء الله. هذا غير ديال شعبان. ايوا تبارك الله. يلا حتى ان شاء الله نتلاقى في التقديم. سمعت انا نتلاقى ان شاء الله في النهاية. راه حطيت لك هذا باش تزوقي. تبارك الله عليك. يبارك هذا ثلاثة غير شوية ديري هكا، ديريها الوردة بحال هكا. لا ها هو تبارك الله سالاتو غزال، عرفتي فيه داك واحد الريحة من داك الشرفيع. تبارك الله اللي بغى يديروا في السوبيرات ولا في هذا. المهم حنا نتكافاو بهذا السلو ديال هذا العام تبارك الله، خصوصا عنده واحد الطبع ديال فاس. بسم الله. ندق ندق. بسم الله. الله يعطيك الصحة. انت شتي كيجي هائل. شتي من داك الشرفيه نعمرو كاس تاع ان شاء الله وندوزو به. وصلنا لنهاية الحلقة، ما تنسوش طبقتوا الوصفات، بعثوا لنا بالصور على المواقع اللي تلقاو الروابط ديالها في صندوق الوصف، كذلك الاشتراك بالنسبة للزوار الجدد والضغط على الجرس لتوصلون بكم ما هو جديد على قناة سيده الدار. والى اللقاء.